اوف عييت البنات، عييت عييت عييت. سمحوا لي بديت عليكم بهاد التنيده هادي، ولكن واصله بيا العظم. واش كاع العيالات كيعانيو مع العكوزات ديالهم ولا غير انا اللي طيحني الله مع هاد الانسانة هادي؟ الصراحة بعادين عليها في مدينة واحدة اخرى، ولكن شهر شهرين كتجي، وملي كتجي كدوز عليا الجحيم. يعني كترون لي الكوزينة، بحال دابا الا بغات دير شي حاجة كتجبد كلشي الماعن كاملين وترميهم تما. كتمشي حتى يعني الماريو ديالي تحلو، تشوف شي لبسه اولا بيجامه مثلا زوينة عجباتها تقول لي هذه نديها لبنتي هي اللي تجي معاها ياك، وانا هذيك راها مشريه ليا انا. ومع ذلك تنسكت، ولكن بزاف بزاف على هادشي اللي بقات توصل له. كتعيط لبنتها مثلا اولا يعني بناتها وتبقى تهضر معاهم تقول لهم شتي مرت ولدكم قدامي، كتشوفني اني جالسة حداها وتقول لهم مرت خوكم، كتقول لهم مرت خوكم اش دارت لي واشنو دارت لي، صحاب لكم كتسواق ولا تحشم والو. كتقول لهم ها مرت خوكم اش دارت لي، كتعاملني خايب، الا هضرت معاها كترد عليا الهضرة، وانا ما كنديرش كاع داكشي. وعييت البنات ملي كنمشي عند راجلي كنقول له راه امك زادت فيه، تيقول لي واش انت حماقيتي، واش بغيتيني نكون انا مسخوط الوالدين؟ كتقول لي هذيك، كيقول لي هذيك راها امي، الدار دارها، تجي الوقت اللي بغاتي، الا قلت لها شي كلمة راه ما عمرها ما تجي او تحط رجليها عندي. كنقول مع راسي يا ربي ما عمرها تحط بحر ارتاح، ولكن انا ما عرفتش شنو ندير. هو ما باغيش، كيخاف على امه وكيخاف على مشاعر الام ديالو، خايف من السخط، وانا بغيت شي حل. عاونوني وقولوا لي شي حل الله يرضي عليكم.